هاي الشومر احنا مقطعينه، هسه شوف هسه الشومر بلش. okay. هسه الربيع، الجو بديع والدنيا ربيع. شوفوا لي. اللي على كل المواضيع. ايوه. الله يا عيني. الله الله. يا عيني يا عيني على الشومر. وعندي كمان من اوراق الشومر نفسها اكيد راح نضيف لهم من السماق، فلفل حار. حلو. لعشاق الناس اللي بيحبوا الحار، وشوية من زيت الزيتون. وبدي ابلش اخلط قبل ما اضيف ما تبقى من منتجات. شوفوا مع سمك مقلي، مع سمك مشوي. كثير بتروح هاي السلطة. حط لنا كمان شوية زيت زيتون. بيجي فيها. يا سلام. بيجي فيها. طبعا بيجي فيها، طبعا. بصل اخضر واوراق من الريحان. الله عليك. لا، من النعناع. من النعناع. شوية ثوم صغيرة، شوية صغيرة هيك، بس بيعطيكم طعم طيب. وعندي أكيد من هالبندورة بقطعها بنفس الشكل، راح أضيف عليه من عصير الليمون وطبعا الملح والفلفل الأسود اللي من الريحان. السلطة كلها مع بعضها. يا عيني. يا حبيبي يا حبيبي. الله عليك. هاي سلطة من السلطات اللي أكيد إذا جربتوها.